طبعا لازم تيجوا على هذا المكان اللي هو النبعة. هاي النبعة تعتبر من أنظف أماكن الشرب الموجودة في جاتينو، عشان هيك أهل المنطقة هاي كثير بيجوا هون يعبوا مية. زي ما شايفين نبعة 24 ساعة بتنزل مي. It's good. Icy. عجبتكم القناة، بأمل منكم كلكم تعملوا subscribe، like، comment و share.